تكمل تهضر بهذه الطريقة على فلاديمير بيتكوفيتش، يقولوا عليك ربما عندك حسابات وخلفيات. ما عندي حتى حساب. شوف، دير حاجة في بالك، انا عمري ما خدمت الرجال. انا نحب الجزائر ونخدم كره القدم الجزائريه. كاين بعض الاشخاص راهم في بعض المحطات، كاين انسان، نقول ماهوش الكل، اول مرة ممكن يتكلم، نعم، التلفزيون. التلفزيون يتكلم، يقول لك الانجاز الكبير وعلي انا على بالي باللي فيها allusion لي انا، واش دخلوا في على المدرب، وعلاش يقول باللي علاش مضى قبل وكذا. انا نقول له حاجه. من حقك. انا هذا الانسان نجاوبه بكلمتين. انا نتناقش مع سمير، نتناقشوا في الافكار، الفكرة نتاع سمير والفكرة نتاعي. لما انت تتكلم بالافكار نتاع الرجال، انا ما نناقشكش، ما نقدرش نتكلم معك من جهه. وكي نعرف باللي سمير راه يدافع باش يبحث على منصب ثاني، ما نناقشكش. كاين اللي يدافعوا باش يبحثوا على منصب. هذاك ما كاين، هذاك ما كاين. اليوم الناس ماهيش تهضر بالعقل تاعها، راها تتكلم بودنها وتتكلم. والنزاهة وراهي؟ اي نزاهه؟ الموضوعية وراهي؟ اي موضوعية يا ابراهيم؟ المهنية وراهي؟ يا ابراهيم، وين المهنيه؟ وين؟ عمرو كان avocat، اصبح avocat بين عشية وضحاها. تعلم زوج كلمات بالعربية اصبح avocat. والناس اللي دافع عليهم والله ما يحتاجوا الدفاع، لانهم علاش؟ لان الناس هذو، نقول انا الاتحادية هاي تخدم، دارت اخطاء ودارت امور مليحه. لما تدير خطا نقولوا حسب راينا اودي هناك خطا، بالك ممكن ياخذوا براينا. ما انا ما نضيش المدرب قبل المونديال، انا نتمسك فيها.